عطيف نصير، تدخل ديال روي كونتو، مراوغه جميله ديال روي كونتو، دائما كيحتفظ بالكره كتضيع منه عطيف نصير، صراع كبير نصير عند ابراهيم النقاش، كره في اتجاه اونداما، تدخل ديال اللاعب الرابع اونداما جميله عند اسماعيل الحداد، محاوله فائده فريق الوداد، دائما اسماعيل الحداد كيحاول يرفع كره جميله، هدف لفائده الوداد، فريق الوداد اذا يتمكن من تسجيل الهدف. سوري كيطا، برايم سوري كيطا اذا يتمكن من فك لغز هذا المباراه، وجون توشاك يتمكن من تسجيل اكيد، يعني بعد ما عرما بالورقه ديال سوري كيطا، اذا يتمكن انه ينجح في تسجيل الهدف. 1-0 لفائده الوداد، اكيد اللي كيجي في الدقائق القاتله من المباراه، يعني سوري كيطا برايما اكيد يسجل اول هدف بقميص الوداد، وكان هدف الذي يساوي 3 نقاط غاليه لو انهى الوداد بهذا الانتصار. لاحظوا الابتسامه في وجه جون توشاك. 1-0، يعني اقل من 2 ديال الدقائق على نهايه الوقت الاصلي. هل بامكان النهضه البركانيه انه يرجع في النتيجه ديال اللقاء؟ اكيد غننتظروا رده فعل ديال فريق النهضه البركانيه. فرحه كبيره سواء الطاقم التقني او لجماهير فريق الوداد بهذا الهدف. كوناتي، كره طويله في اتجاه روي كونتو، ابراهيم النقاش، كوناتي. المباراه المؤجله امام الفتح الرباطي، وكذلك اللقاء اللي غيكون قوي على مستوى الديربي. اذا نهايه ديال المواجهه بفوز مستحق لفائده فريق الوداد بهدف بلا شيء، هدف ديال اللاعب السنغالي براهيم سوري كيطا. فرحه كبيره الطاقم التقني وديال جون توشاك وللجماهير التي